وانا كلامي واضح، يا الجيش تسوقنا انت ولا نسوقك احنا؟ يا تسوقنا انت يا حنسوقك احنا، ما في اثنين ثلاثة. والكلام ده لجيش المكتب، انا ما بتفرق معي دبوره ولا بتفرق معي منصب ولا بيفرق معي زول، ما عندي حاجة فوق لي. الله في السماء وقبر الرسول صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة في الكوكب ده، ما في حاجة تانية بتلفت نظري، ولا قاعد اشتغل بحاجة ماشية ولا قاعد اخاف من حاجة ماشية. العربي ده واضح واضح، يا سوقنا يا سوقناك. بيننا وبينك الجمعة دي الناس دي خلاص ضاق بيها. حس الليلة الجيش اللي عمله في ام درمان ده ورانا انه احنا معانا واحنا معاه. دارينك تورينا الكلام ده في بحري، بحري بتجأر بالشكوى، بحري الناس دي الميتين طالع عديل رسميا، والجيش في حتات ما دخلها عسكري حتى الان. بكره الصباح توروا الدعم السريع احنا جايينكم بحري عديل. احنا شغلنا ده يا اخواننا ضحى، ما عندنا شغل بالدس. والكلام اللي انا بقول فيه ده عشان احرق لك اي شغل بتاع طابور وكشف التحركات بتاعتك. بكره الصباح هاي احنا جايين بحري عديل، لا في حاجة اسمها طابور في النص ولا في معلومة اتسربت ولا انه الطيران كشف. ماشيين بالتاتشر ده حنمسك بريكوبر ده باللون لحد ما نصل هناك اخر بحري. غير كده انا ما بفهم شغل والله جد. من هنا بكره بحري يوم الجمعة حتكون الخرطوم كل الولايات المناطق طلعت، الناس طلعت ورينا شغل، خلينا نربط معاك. حسي احنا نشتغل لك اعلام، هسي نشتغل اعلام. اخواننا انا امبارح نزلت post ما وصل 10,000 like. انتوا بتهزروا ولا شنو؟ انتوا بتهزروا ولا شنو؟ ما تقعد ترسل لي تقول لي يا اخي والبلد والبلد، وانا برسل لك بنزل لك انت البوسترات اللي انا بنزلها بتاعت جمعه الغضب دي لمنو يعني؟ الجمعة دي يا اخواننا قلنا جمعه الغضب، ما عندنا سلاح لكن احنا حنطلع نغضب. الجمعة اللي بعديها حنكون شايلين كلاشاتنا، تتفتح معسكرات تدريب غصبا عنهم برضاهم، ما في تلاعب، ما في تلاعب، ما في حاجة اسمها احنا نقبل البد يغتصبوها في سبيل انه نطلع ثلاثة أربعة بالمعابر ولا نوفر مويه هنا في اركويت ولا نعمل هد، ما في كلام فاضي زي ده. العرض الواحد ده تقام فيه حروب، تمسح فيه امبراطوريات عشان مرة واحدة. الكلام ده تاني لحد هنا يجي. الجيش انت في موقف قوة، وانت صاحب حق، وانت مع الحق، واحنا معاك.